السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا الجبر لينيير الكماله ديال الشابيتر جوج اللي هي لي زابليكاسيون لينيير. دونك كيف ما كنعرفوا كنت انا سالي ديجا الشابيتر جوج وكنت نبدا لكم في الشابيتر 3 اللي هو لي ماتريس، ولكن هذوك لي دو فيديو التوالا ديال الشابيتر جوج ما كانوش واضحين، يعني الشرح كان زوين ولكن ما كانش واضحين في الصوره، يعني الصوره ما كانتش واضحه وبعض الناس قالوا لي بان ما كنشوفوا والو. دونك فاضطريت انني نولي نعاود دوك الفقرات التوالا، يعني لو رون اف ديجا درت لكم اف ايت اون ابليكاسيون لينيير او لا ديمونستراسيون كي نديرو نبينو بان اف ايت اون ابليكاسيون لينيير، هذيك صافي درناها بلوس الكيرنيل دو اف كي ديروا تحسبوا الكير اف. دابا غادي نديروا الفقره نعاودوها ديال لو رون اف، يعني بليكزارسيس نعاودوها حيت ما بانتش في ذاك الفيديو، غنولي نعاودها في هذا الفيديو وغادي نحاولوا نديروا الفقره الاخيره ديال كنديروا نبينوا بان اف اي انجيكتيف، كذلك كنديروا نبينوا اف اي سيرجيكتيف وكنديروا نبينوا اف اي بيجيكتيف. واخر فقره غادي ندير لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش نساليو الشابيتر جوج ونبداو في الشابيتر 3 اللي هي لي ماتريس، ومن بعد الشابيتر 3 نحاولوا نديروا الشابيتر 4 اللي هي لا دياغوناليزاسيون. دونك دابا غادي ندير لكم لو رون اف. اذا شنو هو لو رون؟ الفقره الثالثه إذا ثالثا هو لو رون اف، لو رون اف. دونك سي عندي واحد لا باز بي هو écart 1 écart 2 jusqu'à écart n. اذا شنو هو écart؟ هو ليكواسيون، يعني على حساب شحال عندي من ليكواسيون، يعني الا كان عندي 3 ايكواسيون دونك يكون عندي 3 زيكار، كانوا عندي 4 ايكواسيون 4 ايكار، 2 ايكواسيون 2 ايكار، كانت عندي اون سول ايكواسيون غتكون عندي اون سول ايكار، و بي هي لا باز. دونك هاد لي زيكار راه ايت اون باز دو كوا؟ ايت اون باز دو او، و او قلنا هما لي فاريابل دو اف، يعني les variables ديال les équations او les variables ديال la fonction f. يعني شحال عندي من variable، يعني واش x y z 3 variables ولا x y 2 variables، هذه هي او هما les variables ديال la fonction f. d'accord. donc alors اذا كانت هاد les écarts est une base de quoi؟ est une base de e. alors اذا le rond est une base canonique n'est pas est une base وصافي، يعني هاد لي زيكار est une base canonique de quoi؟ de e. يعني ليكار 1 هي ذات الاحداثيات 1 0 0 الا كان عندي 3 فاريابل، و ليكار 2 هي 0 1 0 و ليكار 3 هي 0 0 1. هذه هي لا باز كانونيك. لا باز كانونيك هي اللي كيكون يعني فيها 1 0 0 0 1 0 0 0 1، يعني الا كان عندي 3 ديال لي فاريابل كانوا عندي غير دو فاريابل غيكون عندي هي 1 0 0 1، كانوا عندي 4 فاريابل تكون هي 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 et 0 0 0 1. d'accord. alors le rond f شنو هو؟ le rond f est égal هو le rond ديال إذا la fonction e1 la fonction ديال écart 2 jusqu'à la fonction en jusqu'à la fonction en. هذا هو لو رون. اوز انكور ولا كيتكتب بطريقه اخرى اوز انكور لو رون اف est égal à quoi؟ هو ديمونسيون ديال الفيكتور. الفيكتور هو كنرمزوا له بهاد لي جوج ديال المعقوفات، ديمونسيون ديال الفيكتور ديال لا فونكسيون e1 la fonction e2 jusqu'à la fonction en. دونك هذا هو لو رون اف. دونك نديروا واحد ليكزارسيس باش توضح لنا العلاقه ديال هاد لو رون. اذا نديروا اكزارسيس. دونك اش كيقول ليكزارسيس؟ سوا اف لا فونكسيون ديال r3 اللي كتقول لار اس 2. شنو هي المعنى ديال هذه؟ يعني عندي 3 ديال لي فاريابل اكس y زد وعندي في لا فونكسيون 2 ايكواسيون، يعني جوج المعادلات في الفونكسيون. يعني لا فونكسيون x
y z est égal à quoi؟ إذا قلنا عفوا soit f r3 r3 يعني غيكونوا عندي 3 équations وعندي 3 variables يعني أو 3 équations d'accord هنا لا فونكسيون تكون فيها 3 variables x y z وتكون فيها 3 équations يعني 3 المعادلات المعادلة الأولى هي x ناقص y فيرغول المعادلة الثانية هي x plus y plus z فيرغول المعادلة الثالثة هي 2y plus z دونك هذه هي لا فونكسيون اللي عطيتها لكم دوني إذا السؤال الأول هي déterminer الكير f et sa dimension واعطيني الديمونسيون ديالها وهذه ديجا راني درتها ديجا في الفقره ديال الكيرنيل دو اف كيديروا تحسبوها وتلقاو الديمونسيون ديالها والسؤال الثاني قلت لكم كالكولي لو رون اف كالكولي لو رون de la fonction f اذا هذا هو ليكزercice donc فعندي la fonction x y z 3 variables فيها 3 équations x moins y x plus y plus z ou 2x plus z دونك السؤال الاول هو عطيني الكير اف وعطيني الديمونسيون ديال الكير اف والسؤال الثاني هو كالكولي لو رون ديال اف دونك لا ريبونس كيس كي سباس دونك السؤال الاول انا بغيت اول حاجه الكير اف اذا قلت لكم باش نحسب الكيرنيل دو اف اول حاجه خاصني نبين بان داك لا فونكسيون اف راه ايت اون ابليكاسيون لينيير فباش نبينها شنو كندير كنقول الا كانت اف ديال 0 او est égal à 0 f alors f est une application linéaire وهذه ديجا راني درتها في الفقره الاولى د الشابيتر 2 يعني كي ندير نبين ان f est une application linéaire رجعوا للفيديو ديال الشابيتر 2 وتلقاو يعني ليكزercice يعني موضح دونك غادي ندير اون لا فونكسيون ديال f 0 او اللي هي f ديال r3 ça veut dire عندي 3 يعني فاريابل اللي هي f ديال 0 0 0 كنعوضها في الفونكسيون وخاصها تكون كتساوي شنو يعني f ديال 0 او كتساوي 0 f يعني 0 ديال دوك لي زيكواسيون داكوغ دونك يعني خاصها تكون كتساوي 0 اذا ليكواسيون الاولى هي x moins y يعني 0 moins 0 فيرغول 0 plus 0 plus 0 كتبوا ليكزercice عاد تبعوا معايا في الكوريجي 0 fois 0 2 fois 0 plus 0 اللي هي 0 0 0 دونك اللي هي 0 او يعني 0 اف هي 0 ار 3 فعلا هاد منين عوضت لا فونكسيون ب 0 ار 3 يعني 0 او عطاتني 0 ديال اف يعني 0 ديال الفونكسيون اللي هي 0 ديال ار 3 ça veut dire عندي 3 ايكواسيون 0 0 et 0 داكوغ اذا قلنا فبينا بان اف راه est une application linéaire إلا ما كانتش est une application linéaire يعني f 0 e كتخالف 0 f يعني 0 de fonction فهنا غتكون f n'est pas une application linéaire إذا هنا كير f ne calcule pas يستحيل أنني نكالكولي أو نحسب الكير f إلا كان f n'est pas une application linéaire فأوبليجي خاصو يكون est une application linéaire دونك دابا بإمكاني نكالكولي كير f إذا شنو هي العلاقة ديال الكير f ديجا راني عطيتها لكم في الفقرة ديال الكير هي x appartient à e tel que la fonction ديال x est égale à 0 f يعني كير f est égal x y z appartient à e يعني r3 ça veut dire عندي 3 variables ou la fonction ديال x y z est égal à 0 f il y a 0 r3 d'accord إذا correspond كير f هي x y z appartient r3 tel que système عندي واحد السيستم حيت لا فونكسيون est égal à 0 0 0 يعني x moins y راها 0 x plus y plus z 0 ou 2x plus z est égal à 0 دونك فهذا السيستم هذا السيستم كنفتحو الهدف ديالي هو نلقى x y et z اذا شنو كندير هنايا كنقول correspond R3 système 0 0 donc correspond كنشد هذه كير اف دونك هي
x, y, z à partir de 3 tel que, et dans x moins y est égal à 0,2, ça fait que quoi? X est égal à y. يعني هنا x est égal à y. إذا فيما لقيت x نعوضها ب y. هنا ألقى x في l'équation الثانية. إذا قلنا لي y plus y. Il y a 2y أتولي plus z est égal à 0. Ça veut dire إذا x عوضنا ب y هي y plus y هي 2y 2y plus z est égal à 0 وهنا نخرجوا z إذا z تكون هي moins 2x و x ديجا قلنا هي y هنا نعوضها ب y إذا correspond الكير f x y z à partir R3 tel que إذا عندي x est égal à y إذا z نخرجها تعطيني moins 2y وهنا z déjà هي moins 2x و x عندي هي y غتولي z هي moins 2y فأنا لاحظتوا x و z بدلالة y إذا هنا شنو هي الكير f إذا x هي y z بدلالة y هي moins 2y و z هي moins 2y يعني la même chose إذا قلنا فهنايا correspond كير f إذا قلنا هي x y z à partir R3 tel que x y z est égal à quoi إذا قلنا وكنغلقوا هذه إذا x قلنا هي y كنخليها حيت كلشي غيكون بارابور y و z لقيتها موان 2y دونك فالعامل المشترك هنا هو y هذا كنخرجو وكيكون مضروب في واحد الفاكتور او مضروب في واحد الماتريس دونك هذه كتسمى ماتريس يعني كير f إذا قلنا هي x y z à partir R3 tel que x y z est égal كنخرجوا y على الماتريس كتبقى هي 1 ناقص 2 دونك هذه راها ماتريس داكور يعني الكير f est égal à quoi إذا قلنا هي y دات الماتريس A1 moins 2 tel que y او بارابور y راه ابارتيا ا ار اذا هذه هي الكير اف انا لقيتها ولا الكير اف كتكتب هي فيكتور سا فو دير هذا راه لقيته هو ان سول فيكتور اذا قلنا هو الفيكتور ديال 1 ناقص 2 داكور دونك هذا هو الكير اف دونك ملي كنلقى الكير اف كندير الديمونسيون اذا شنو هي الديمونسيون ديال الكير اف هو الديمونسيون ديال الفيكتور اذا انا شحال لقيت من فيكتور لقيت اون سول فيكتور سا فو دير الديمونسيون هي 1 اذا الديمونسيون ديال الكير اف est égal à الديمونسيون ديال الفيكتور اللي هي 1 و1 كيخالف 0 فاذا كان الديمونسيون ما كيساويش 0 وراني عطيتها ديجا في العلاقات اذا قلنا بالنسبه للكير اف فالور كنقولوا بان اف راه ني با انجيكتيف اذا هنا غادي نقولوا بان اف ني با انجيكتيف وهذا هو السؤال الاول دابا نجاوب على السؤال الثاني اللي هو لو رون اف اذا باش نجاوب على لو رون اف شنو كندير كنقول اون عندي واحد لا باز هذه اللي عطيتها لكم في العلاقه عندي واحد لا باز اللي هي عندي 3 زيكار سا فو دير عندي 3 ايكواسيون اذا قلنا لي هي ايكار 1 ايكار 2 écart 3 هذه راه est une base canonique de quoi de E il y a de R3 ça veut dire عندي 3 variables d'accord alors إذا كان la base ديال l'écart 1 2 3 est une base canonique de quoi de R3 alors le rang F est égal à quoi إذا le rang F est égal à هو le rang RG ou la R en NG بحال ou le rang de la fonction E1 la fonction E2 ou la fonction E3 ça veut dire عندي 3 écarts هذه E2 d'accord إذا قلنا فهنايا خاصني نحسب la fonction E1 la fonction E2 la fonction écart 3 sachant que la fonction x, y, z عندي دوني هي x moins y x plus y plus z 2x plus z وعندي les écarts راه est une base canonique يعني هي 1 0 0 0 1 0 0 0 1 داكور اذا غادي نحسب لا فونكسيون ديال E1 اللي هي لا فونكسيون ديال 1 0 0 حيت عندي x y et z
داكوغ. اذا علاش درت 3 زيكار؟ سافو دير عندي 3 زيكواسيون. اذا فين ما لقيت اكس نعوضها بواحد يعني في الفونكسيون، فين ما لقيت ايكغيك نعوضها بزيرو، وفين ما لقيت زد نعوضها بزيرو. اذا قلنا فعندي اكس موا ايكغيك اللي هي واحد ناقص زيرو اللي هي واحد. اذا تعطيني واحد فيرغول اكس بلس ايكغيك بلس زد يعني واحد زائد زيرو زائد زيرو هي واحد فيرغول، وعندي 2 اكس بلس زد اللي هي 2 فوا 1 اللي هي 2 بلس زيرو اللي هي 2. اذا قلنا فا لا فونكسيون ديال او لقيناها بالنسبه للفونكسيون اكس ايكغيك زد هي واحد واحد جوج. هذا راه ماتريس، سي اون ماتريس يعني احداثيات او فيكتور، هو فيكتور. دونك دابا لا فونكسيون E2 اللي هي لا فونكسيون ديال 0 1 0 حيت ليكار راه باز كانونيك. اذا فيما لقيت اكس نعوضها بزيرو، فيما لقيت ايكغيك نعوضها بواحد، فيما لقيت زد نعوضها بزيرو. اذا اكس موا ايكغيك هي 0 موان زا هي موان زا، اذا نلقى هنايا ناقص واحد. اذا قلنا اكس بلس ايكغيك بلس زد يعني 0 بلس واحد بلس زيرو اللي هي واحد فيرغول 2 اكس بلس زد هي 2 فوا زيرو بلس زيرو اللي هي زيرو. اذا كنلقى الفيكتور الثاني ونحسب لا فونكسيون ديال ليكار 3 اللي هي الفونكسيون ديال 0 0 1. اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا، حيت راني كنشرح بشويه وبلا ديتاي باش تفهموا يعني هادشي كامل. اذا لا فونكسيون 0 0 ا يعني فين ما كانت اكس نعوضوها بزيرو، فين ما كانت ايكغيك نعوضوها بزيرو، وفين ما كانت زد نعوضوها بواحد. اذا قلنا فا اكس بلس ايكغيك هي 0 بلس 0 او اكس موا ايكغيك هي 0 موان 0 هي 0 فيرغول اكس بلس ايكغيك بلس زد هي 0 بلس 0 بلس 1 هي واحد فيرغول. إذا قلنا 2 اكس بلس زد هي 2 فوا 0 بلس 1 هي واحد. إذا هنايا ديما وأنا كنحسب معاكم شفويا وانتم راكم ديجا كاتبين ليكزارسيس في الورقة وكتبعوا معايا، يعني تكونوا كاتبين ليكزارسيس باش الفونكسيون تكون حداكم، حيت انا ملي كنعوض شفويا خاصك انت تكون كتبع معايا في لا فونكسيون باش تفهم منين جبت هاد لي فيكتور بثلاثه. دونك ملي كنحسب لي فونكسيون كنعوضوهم هنا في لو رون، حيت الهدف ديالنا هو نحسبوا لو رون. اذا لو رون اف est égal هو لو رون ديال لا فونكسيون. اذا الفيكتور الاولى لقيناها هي واحد واحد جوج واحد واحد جوج فيرغول فونكسيون او 2 شحال لقيناها؟ اذا قلنا ايكغيك هو اللي كنعوضوها بواحد، اذا ناقص واحد واحد زيرو ناقص واحد واحد زيرو فيرغول، والثانيه زد هي اللي كنعوضوها بواحد. اذا هنا زيرو هنا واحد واحد زيرو واحد واحد. اذا هذه نعتبرها فيكتور 1، هذا نعتبرها فيكتور 2، وهذا نعتبرها فيكتور 3. اذا ابخي شنو كنديرو ملي كنعتبروها؟ اذا لو رون اف هو لو رون ديال فيكتور 1 فيكتور 2 فيكتور 3. اذا عندنا علاقه اخرى لو رون منها نلقاو لو رون اصلا اي اون ولدينا دابا لقينا لي فيكتور يعني دوني يعني نحتاجهم بيان سور. اي اون عندي علاقه اخرى كتقول بان لو رون اف خاصو يكون محصور ما بين واحد والمينيموم ديال بي ان. شنو هي المينيموم ديال بي ان؟ اذا قلنا بي هي العدد ديال لي فاريابل يعني شحال من فاريابل عندي، ففي هاد لا فونكسيون عندي 3 فاريابل اكس ايكغيك زد يعني بي كتساوي 3 صافي دير 3 فاريابل، و ان كتعني يعني شحال عندي من معادله في الفونكسيون او شحال عندي من ايكواسيون في الفونكسيون. عندي 3 ايكواسيون هي اكس موا ايكغيك اكس بلس ايكغيك بلس زد هاد الثانيه و 2 اكس بلس زد هاد الثالثه. اذا يعني المينيموم ديال 3.3. شنو هو المينيموم ديال 3 يعني اقل واحد ما بين بي ان اللي هو 3 والقل اللي فيهم هو 3 يعني حيت متساويين هنا. اذا لو رون اف يعني entre 1 et 3 ça veut dire le minimum ديال 3.3 هو 3. اذا فلو رون غيكون محصور ما بين 1 و 3. اذا هنا لو رون ديال اف غيكون كيساوي 3 سينو لو رون اف غيكون كيساوي 2 سينو لو رون ديال اف غيكون كيساوي 1. شنو هي المعنى ديال هذه؟ يعني لو رون سوا غيكون هو 3 سوا غيكون هو 2 سوا يكون هو 1.
يعني إلا ما كانش 3 يكون 2 إلا ما كان 2 يكون 1 ولكن أنا خاصني لوغو يكون هو واحد فيهم يعني إما 3 إما 2 إما 1 فأنا باش نلقى لوغو خاصني نبين هاد لي فيكتور هنا علاش درت هاد لي فيكتور خاصني نبين هاد لي فيكتور يعني أو هاد لا فامي واش إليبر إلا كانت إليبر يعني لوغو هو هذاك فأنا نخدم على كل وحدة على حدة يعني نخدم على pour le rang est égal à 3 pour le rang est égal à 3 غادي نبين la famille vecteur 1 vecteur 2 vecteur 3 واش est une famille libre إلا كانت est une famille libre راه le rang هو 3 إلا كان la famille n'est pas libre يعني la famille liée غادي يكون لو رون ماشي هو 3 اذا الا ما كانش هو 3 يقدر يكون لو رون هو 2 فنقولوا عاوتاني بوغ لو رون ايت ايغال ا 2 عاوتاني نبينوا لا فامي ديال فيكتور 1 فيكتور 2 سا فو دير ولينا لو رون ايت ايغال ا غير 2 يعني نخدم على دو فيكتور الفيكتور الاول والفيكتور الثاني الا كان فيكتور 1 فيكتور 2 هذيك لا فامي اي ليبر راه لو رون ايت ايغال ا 2 الا كانت الي ني با ليبر راه لو رون ماشي 2 اذا الا ما كانش 2 غيكون 1 اذا واحد سا فو دير غيكون هنايا لا فامي يعني الفيكتور واحد يعني نخدم غير اون سول فيكتور راه غيكون يعني اي ليبر يعني ضروري غيكون الا ما كانش في لو رون ايت ايغال 3 او في لو رون ايت ايغال 2 فغيكون في لو رون ايت ايغال 1 فمثلا انا كنقول بور لو رون ايت ايغال 3 جينا وبينا لا فامي V1 V2 V3 est une famille libre اذا هنا لو رون غيكون هو 3 اذا بلا ما نقول بور لو رون ايت ايغال 2 ونبين لا فامي V1 V2 est une famille libre بلا ما نبينها سا فو دير راني ديجا لقيت لو رون اللي هو 3 علاش لقيته حيت قلنا بان لا فامي V1 V2 V3 راه اي ليبر دونك فهنايا نخدموا باش غادي نمونطريو واش فعلا لو رون واش هو 3 ولا هو 2 ولا هو 1 دونك دابا بوغ لو رون اذا انا عندي لا غوم سا فو دير باش الفيكتور يبقى حدايا دونك هنا نرجعوا للشابيتر 1 اذا الشابيتر 1 ديال لي زيسباس فيكتوريال راني ديجا كنت درت فيها هاد لا فامي ليبر او لا فامي جينيراتريس وشرحتهم فرجعوا غير لي فيديو وتلقاوهم دونك دابا نخدم على بور لو رون اف ايتيغال 3 يعني واش لو رون فعلا ايتيغال 3 فنقولوا اون يعني الفا 1 فوا في 1 بلس الفا 2 فوا في 2 plus alpha 3 fois V3 est égal à 0. Et باش كنبينوا la famille est libre يعني خاصني نبين alpha 1 fois vecteur 1 plus alpha 2 fois vecteur 2 plus alpha 3 fois vecteur 3 كتساوي 0. إلا كانت كتساوي 0 يعني la famille V1 V2 et V3 راه est une famille libre. Sinon راه est une famille liée. D'accord. إذا قلنا فكنديروا alpha 1 vecteur 1 هي 1 1 2 plus alpha 2 هي moins 1 1 0 plus alpha 3 0 1 1 d'accord إذا قلنا 0 1 0 1 1 d'accord إذا قلنا فا correspond إذا ندخلو هنا تولي ألفا 1 فوا 1 هي ألفا 1 ألفا 1 فوا 1 هي ألفا 1 2 ألفا 1 فوا 1 هي 2 ألفا 1 plus moins ألفا 2 alpha 2 et 0 fois alpha 2 il y a 0 plus alpha 3 fois 0 il y a 0 alpha 3 fois 1 il y a alpha 3 virgule alpha 3 fois 1 il y a alpha 3 إذا هنايا هذا سيستم إذا وهذا الشيء بيان سور ما تنساوش أنه est égal à 0 يعني هذا الشيء راه est égal à quoi est égal à 0 يعني السيستم غيكون هو alpha 1 plus moins alpha 2 plus 0 est égal à 0 alpha 1 plus alpha 2 plus alpha 3 est égal à 0 2 alpha 1 plus 0 plus alpha 3 est égal à quoi est égal à 0 donc نكملوا الفوق باش يبان لكم مزيان عفوا باش يبان لكم مزيان اذا كوريسبون اذا شنو قلنا الفا 1 بلس مو الفا 2 يعني الفا 1 مو الفا 2 بلس 0 est égal à 0 alpha 1 plus alpha 2 plus alpha 3 est égal à 0 ou 2 alpha 1 plus 0 plus alpha 3
est égal à 0. Et donc هنا نحل السيستم ديالي. donc هنا غادي ندير افاسيتو نعاود نخرج وندخل استسمح إذا شنو قلنا في السيستم alpha 1 moins alpha 2 plus 0 est égal à 0. Alpha 1 plus alpha 2 plus alpha 3 هي 0. وقلنا بأن 2 alpha 1 plus 0 plus alpha 3 est égal à 0. correspond. Alpha 1 moins alpha 2 est égal à 0. Ça fait que quoi? Alpha 1 est égal à alpha 2. يعني فين ما كانت alpha 1 نعوضوها بألفا 2. الثانية alpha 1 نعوضوها بألفا 2. يعني alpha 2 plus alpha 2. Il y a 2 alpha 2 plus alpha 3 est égal à 0. إذا alpha 1 est égal à alpha 2. هنا alpha 1 نعوضوها بألفا 2. Il y a alpha 2 plus alpha 2. Il y a 2 alpha 2 plus alpha 3 est égal à 0. وهنا 2 alpha 1 نعوضو alpha 1 بألفا 2. à tous les 2 alpha 2 plus alpha 3 est égal à 0. 2 alpha 2 plus alpha 3 تحت est égal à 0. correspond quoi? إذا alpha 1 هي alpha 2. إذا alpha 3 نخرجوها هي moins 2 alpha 2. إذا والفا 3 نخرجوها هي موان دو الفا 2. لاحظ هنا بأن لي زالفا خرجنا الفا 1 الفا 3. دونك هنايا ما عطاتنيش زيرو كاع وعمرها تعطي. واخا نعيا نبات هنا حتى الصباح ما تعطيش لي زالفا 1 2 et 3 est égal à 0. يعني ça fait que quoi? Ça fait que la famille, إذا la famille vecteur 1 vecteur 2 vecteur 3 راه n'est pas une famille libre. راه n'est pas une famille libre. donc راه est une famille liée. يعني راه est une famille liée. يعني n'est pas libre. donc le rang ما كيساويش 3. إذا ما كيساويش 3 إذا اش كندير pour le rang f est égal à 2. واش لو رون عاوتاني كيساوي 2؟ الهدف هو لقى لو رون. اذا عاوتاني كنديرو اون الفا 1 فوا فيكتور 1 بلس الفا 2 فوا فيكتور 2 est égal à 0. يعني غادي نشوف دابا لا فامي في 1 في 2 واش est une famille libre. ça veut dire le rang est égal à 2 دابا. اذا قلنا الفا 1 فيكتور 1 قلنا 1 1 2 بلس الفا 2 فيكتور 2 هي موان 1 0 est égal à 0. correspond alpha 1 2 alpha plus moins alpha 2 0 est égal à 0. إذا système alpha 1 moins alpha 2 il y a 0. إذا قلنا alpha 1 plus alpha 2 0 ou 2 alpha 1 plus 0 est égal à 0. يعني 2 fois alpha 1 est égal à 0. correspond. إذا كان 2 alpha 1 est égal à 0 إذا alpha 1 est égal à 0 sur 2 يعني 0. يعني alpha 1 0. إذا 0 moins alpha 2 يعني alpha 2 0. إذا هنا لقينا alpha 2 0. إذا alpha 1 0 و alpha 2 0 يعني 0 est égal à 0 و alpha 1 غادي ديجا لقيتها 0. إذا alpha 1 لقيتها 0 alpha 2 هنا لقيتها 0. إذا هذه صحيحة. إذا هذه est une famille libre. Donc la famille V1 V2 est une famille libre. dans conclusion كاستنتاج conclusion إذا كنستنتجوا بأن لو رون اف شحال كتساوي 2. إذا واش نخدم بوغ لو رون اف إيكال 1؟ نو. علاش؟ حيت تو سامبلومون لقيت لو رون ديالي. إذا ما صافي كنحبس. ملي كنلقى لو رون كنحبس. داكور. هذا ليكزارسيس ديال لو رون. يعني لو رون كيتحط هكا. يعني في لو جور دو ليكزامان كونوا هانيين بأن ليكزامان يتحط بهذه الطريقة. يعني لو رون هذه هي الطريقة ديالو. كيعطيك واحد لا فونكسيون
كيقول لك عطيني اف واش ايت اون ابليكاسيون لينيير او با، يعني هكا كيمشي بايتود دو كا. ملي كتلقى اف ايت اون ابليكاسيون لينيير دونك هنا يمكن لك تحسب او كتكون عندك لا بوسيبيليتي انك تحسب الكيرنيل دو اف. ملي كتحسب الكيرنيل دو اف كتلقى الديمونسيون ديالها، الا لقيتيها كتساوي 0 راه اف انجيكتيف سينون اف ني با انجيكتيف. ابخي كتلقى لو رون، اذا لو رون راني عطيتكم الطريقه كي كديروه، يعني بهذه الطريقه كيكون داكور. دونك لو رون كيتعطى بهذه الطريقه. دابا غادي نعطيكم فقره الاخيره يعني في هذا الشابيتر ديال لابليكاسيون لينيير، هي الفقره ديال يعني كندير نبين اف اي انجيكتيف، اف اي سورجيكتيف و اف اي بيجيكتيف. اذا اف اي انجيكتيف، اف وهذه ديجا كنا شفنا في الاناليز ماتيماتيك، اف اي سورجيكتيف، اف اي بيجيكتيف. دونك في المات باش كيكون اف او لا فونكسيون اف اي انجيكتيف كيل كو سوا اكس او كيل كو سوا اكس x prime appartient à i, que la fonction de x est égale à la fonction de x prime. Ça fait que quoi? X est égal à x prime. هادشي شفنا في l'analyse mathématique. يعني quel que soit x prime appartient à i, la fonction ديال x la fonction x prime يعني إلا لقيت x هي x prime إذا كنقولوا f est injective. هذه في l'analyse mathématique يعني في المات. يعني في المات كنا شفنا في les fonctions d'une seule variable. يعني المعادلات اللي عندها يعني متغير واحد اللي هو اكس. اذا قلنا باش يكون اف اي سورجيكتيف شنو كنقولوا؟ باش يكون اف اي سورجيكتيف كنقولوا بان كي سوا ايغريك ابارتيا واحد لانترفال كا اكزيست اكس، يعني اكزيست هي متاح، ديسپونيبل اكس او اكزيست اكس appartient à quoi? À l'intervalle i. هذا انترفال. ملي كنلقى هذا الانترفال اي اي كا من دي دو اف كيعطيك واحد لا فونكسيون، مثلا نعطيك انا لا فونكسيون مثلا اكس موان 1 سور اكس بلس 1. دونك فهاد دي دو اف هذه هي موان لانفيني موان 1 اتحاد موان 1 بلس لانفيني. هذه مجموعه التعريف ديال لا فونكسيون اللي هي ار ما عدا ناقص واحد. دونك فالانترفال اي كيقول لك مثلا هو هذا، اذا الانترفال كا يكون موان لانفيني موان 1. ف existe x appartient كيكون y هو لا فونكسيون x. يعني هنا اذا كان y هو لا فونكسيون x ça fait que ان هاد y اللي هي لا فونكسيون x اللي القى بها x ايغالا الداله العكسيه ديال y خاصها تكون appartient à quoi؟ appartient à l'intervalle i باش يمكن لي نقول اف اي سورجيكتيف. وإلا كان اف اي انجيكتيف و اف اي سورجيكتيف كيكون اف اي بيجيكتيف. هذه في الاناليز ماتيماتيك او في المات. اما بالنسبه للجبر لينيير فباش كنبين ان اف اي سورجيكتيف او اف اي انجيكتيف شنو كندير؟ باش يكون اف اي انجيكتيف او انا نبدا باف اي سورجيكتيف. باش يكون اف اي سورجيكتيف خاص يكون ديمونسيون ديال الكيرنيل دو اف بلس ديمونسيون de l'image de f est égale à quoi? Est égale à la dimension ديال e. شنو هي الديمونسيون ديال e؟ هي الديمونسيون ديال شحال من فاريابل. اذا حنا كنقولوا كقاعده انا نعطيكم شويه بشويه. قلنا باش يكون اف سورجيكتيف يعني سي الا كان ديمونسيون ديال اف جمعت الديمونسيون ديال ايماج ايت ايغال لا ديمونسيون دو او كوريسبون نطلقوا من هذه العلاقه باش نبينوا اف سورجيكتيف كوريسبون الديمونسيون ديال كير اف شحال كيساوي؟ زيرو، ولكن عنده كونديسيون فوقاش كيساوي زيرو. اذا كان اف انجيكتيف اذا هنا زيرو بلس dimension de l'image f est égale à la dimension de e. هنا يقدر البروف يقول لك مثلا مونطري كو انا اف سورجيكتيف، فكتنطلق من هذه العلاقه كتقول له انا عندي ديمونسيون ديال الكير بلس ديمونسيون ديال الايماج هو ديمونسيون ديال او، وكيكون ديجا هو عطاك واحد لا فونكسيون اف اكس ايغريك زد. هنا غنخدموا على لا فونكسيون اللي انا ديجا معطيها لي دابا اللي عطيتها لكم دابا. لا فونكسيون اكس ايغريك زد هي اكس موان ايغريك اكس بلس ايغريك بلس زد اي 2 اكس بلس زد. غنخدم على هذاك الفونكسيون. فانايا الديمونسيون ديال الكير اف مثلا في لو كا ديال واحد ليكزارسيس لقيتو زيرو، ولكن فوقاش يمكن لي نلقاه زيرو الا كان بيان سور اف انجيكتيف. ففي لو كا ديال ليكزارسيس هذا اف ني با انجيكتيف، اذا الديمونسيون ديال كير اف فعاود ما ندير زيرو نديرو واحد، يعني نكتب هنا واحد. غير انا بغيت نعطيكم ديمونستراسيون فوقاش كيكون اف اي سورجيكتيف. اذا باش يكون اي سورجيكتيف اذا ديمونسيون ديال اف اوبليجي خاص يكون زيرو، يعني خاص تكون اف انجيكتيف.
كنزيد عليها الديمونسيون د الايماج دو اف كتساوي الديمونسيون د او. يعني هادي كنجي كندير هنا ديمونسيون زيرو كار. علاش؟ كار اف انجيكتيف، يعني خاص تكون هاد الكونديسيون ضروري باش نعوض ديمونسيون بالزيرو. داكور. اذا دابا غادي ندير ديمونسيون د الايماج دو اف est égal à ديمونسيون ديال او كوريسبون ديمونسيون د الايماج دو اف شحال كتساوي الديمونسيون ديال اف. علاش قلنا بان الديمونسيون د او هو الديمونسيون د اف؟ يعني الديمونسيون ديال لي فاريابل هو الديمونسيون ديال لي زيكواسيون. سا فو دير في لو كا ديال ليكزارسيس هذا اللي عطيتكم الفونكسيون اكس y زد عندها 3 فاريابل اكس y و زد وعندها 3 زيكواسيون. يعني الديمونسيون ديال ار اس 3 اللي هي الديمونسيون د ار اس ان هي ان، يعني الديمونسيون د ار اس 3 هي 3. يعني بالنسبه للديمونسيون د او وبالنسبه للديمونسيون د اف يعني حتى هي كذلك. اذا هنا نقدر نقول كار الديمونسيون ديال او هي ار اس 3 اللي هو عندي 3 د الفاريابل هذاك العدد ار او على بويسونس 3 كتساوي الديمونسيون د اف اللي هي الديمونسيون كذلك ديال ار على بويسونس 3. سا فو دير عندي 3 زيكواسيون والديمونسيون ديال ار اس ان كقاعده هي ان اللي هي الديمونسيون د ار اس 3 هي 3. اذا الا لاحظتوا انا الديمونسيون د او هنا هي الديمونسيون دو اف اللي هي 3. اذا هنا متساويين. هذاك علاش قلت لكم هنا الديمونسيون د او هو الديمونسيون د الاف، حيت عندي 3 فاريابل وعندي 3 زيكواسيون في لو كا د هاد ليكزارسيس. اذا قلنا فرقنا الديمونسيون د الايماج اف هو الديمونسيون دو اف كوريسبون ديمونسيون كتمشي مع الديمونسيون كتبقى ايماج دو اف ايت ايغال ا غران اف. وهذا هو الجواب. فملي كيكون ايماج دو اف يعني الصوره ديال لا فونكسيون هو غران اف هما دوك لي زيكواسيون يعني اللي هما 3 زيكواسيون. اذا هنا كنقولوا الوغ اف اي سيرجيكتيف. اذا هذه هي الديمونستراتور اف اي سيرجيكتيف. مي في لو كا ديال هاد ليكزارسيس اف راه ني با سيرجيكتيف. علاش اف ني با سيرجيكتيف؟ سا فو دير كو كوا سا فو دير ديمونسيون د الكير اف اول حاجه كيساوي 1. اذا 1 زائد ديمونسيون د الايماج كيساوي شحال؟ كيساوي الديمونسيون ديال اف. والديمونسيون د او قلنا هو الديمونسيون د اف اللي هو 3. اذا داك الديمونسيون د الكير اللي هو 1 انا ردو من الجهه الاخرى تولي 3 ناقص 1. اذا شنو هي الديمونسيون ديال الايماج دو اف ايت ايغال ا كوا؟ ايت ايغال ا 2. اذا الديمونسيون د الايماج ايت ايغال ا 2. اذا واش الايماج كتساوي غران اف؟ يعني انا 2 يعني بحال اللي قال لك غير 2 زيكواسيون مي انا عندي 3 زيكواسيون. اذا هنا الايماج دو اف عندي كتخالف غران اف. فهنا الوغ اف ني با سيرجيكتيف في لو كا ديال هاد ليكزارسيس. داكور. دابا نبينو اف اي انجيكتيف. باش نبينو اف اي انجيكتيف خاص يكون الديمونسيون د الكير اف ايت ايغال 0. اذا ننطلق من لا ميم فورمول بلس الديمونسيون د الايماج دو اف هو الديمونسيون د الاو. دابا هذه سهله. الديمونسيون د الكير اف بلس الديمونسيون د الايماج دو اف انا ديجا بينت في الاول بان اف اي سورجيكتيف. يعني ماشي في لو كاد ليكزارسيس ما كنخدمش انا في لو كاد ليكزارسيس. انا دابا كنعطيكم ديمونستراسيون يعني فوقاش كتكون اف اي انجيكتيف. دابا انا في الاول بينت بان اف اي سيرجيكتيف. سا فو دير ديمونسيون د الايماج دو اف هو الديمونسيون ديالاش هو الديمونسيون د اف. اذا شنو الديمونسيون ديال الايماج دو اف؟ هو الديمونسيون ديال اف. ولكن فوقاش نقول هو الديمونسيون د اف منين يكون اف اي سورجيكتيف. في لو كا ملي كيكون اف سورجيكتيف كتكون الديمونسيون ديال ايماج دو اف هو الديمونسيون دو اف. اذا كنعوضوا يعني كندير اونتر بارونتيز يعني الديمونسيون د الايماج هو الديمونسيون د اف كار اف اي سورجيكتيف. الا كان ني با سورجيكتيف ما يمكنليش نقول بان الديمونسيون د الايماج هو الديمونسيون دو اف ايت ايغال شنو هو الديمونسيون دو او اللي هو الديمونسيون د اف 3 اللي هو 3 قلنا هو الديمونسيون دو اف اللي هو ديجا الديمونسيون دو اف حنا بيناه. سا فو دير عندي 3 زيكواسيون وعندي 3 فاريابل. حنا غير كنعطيو يعني كافتراض باش نبينو بان هاد الديمونسيون د الكير اف ايت ايغال 0. حنا كنديرو غير ديمونستراسيون. اذا شنو هي الديمونسيون د الكير اف؟ هي الديمونسيون د الاف موا الديمونسيون د الاف. يعني الديمونسيون د الكير اف ايت ايغال كوا؟ ايت ايغال 0. اذا قلنا فهنا الوغ اف اي انجيكتيف. اذا هنا لقيت اف اي انجيكتيف.
Mais في le cas de l'exercice f n'est pas injective. علاش؟ حيت انا الديمونسيون ديال كير f هو الديمونسيون ديال ايماج ما يمكنليش نقول هو الديمونسيون ديال f ça veut dire f n'est pas surjective حيت الديمونسيون ديال كير هو واحد لقيناه في لو كا ديال l'exercice. اذا الديمونسيون ديال ايماج ماشي هو الديمونسيون ديال f. اذا نخلي ديمونسيون ايماج ديمونسيون كير غيبقى الديمونسيون او هو الديمونسيون f اللي هو 3. اذا الديمونسيون ديال كير بلس الديمونسيون ديال ايماج هو 3. اذا هنا راه ما لقيتش بان الديمونسيون ديال كير f est égal à quoi 0. اذا f n'est pas injective. اذا كان f n'est pas injectif في لو كا ديال l'exercice و f n'est pas surjectif فf راه يكون n'est pas bijectif. مي هنايا يعني في لا ديمونستراسيون بينت بان f est surjectif وبينت بان f est injectif. اذا استغفر الله اذا f est bijectif. اذا كنقولوا سي اذا كان f est injectif et f est surjectif alors f est bijectif او هنا كنكون ساليت لي كا ديال لي زيكزارسيس. اذا الشابيتر جوج هي لابليكاسيون لينيير. هادشي اللي فيها يعني لا فونكسيون اف كنديرو بينها ايت اون ابليكاسيون لينيير. ثاني حاجه فيها الكيرنيل دو اف كي كيدير يتحسب او كير اف. ثالث حاجه فيها لو رون دو اف كي كيدير يتحسب. رابع حاجه فيها كندير نبين بان اف انجكتيف اف سيرجكتيف اف بيجكتيف. لا فورمي ديال ديمونسيون ديال الكير بلس ديمونسيون ديال الايماج ايت ايغال ا ديمونسيون دو او. داكوغ يعني وحنا بيناها. دابا ندير لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون دغيا ساهل فريمون كاين يعني واحد ليكزارسيس دابليكاسيون ونكون ساليت شابيتر 2 ولا سيمين يعني الحصه الجايه ان شاء الله غنحاول ندير شابيتر 3 لي ماتريس. لي ماتريس هي واحد شابيتر تري امبورطون وانا بغيت نديرو حيت فريمون هو السهل الممتنع فنحاول نخدم فيه الميثود دو غوس الميثود دو كوماتريس الميثود دو كوفاكتور سيستيم دو كرامي كدير تكالكولي ا بلس بي ا موان بي ترانسبوزي دو ا يعني هاد الشيء كامل او هاد المسائل كامله الجداء ديال الماتريس هاد المسائل كامله نحاول نديرها ان شاء الله ونحاول نعطيكم الديتيرمينون ديال واحد الماتريس ا يعني بالميثود دو ساروس او الميثود دو كوفاكتور. فنحاول نخدم لي ماتريس كاملين لا سيونس بروشين. دونك دابا ندير لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون اي جيسبر كو ما نكونش طولت في الفيديو مي الفيديو غيكون مفيد. انا متاكد بانه غيكون مفيد. دونك سوا لا اف دابا هاد المره قال لك اف راه ايتون ابليكاسيون لينيير. اذا دابا هو ديجا قال لك راه اف ايتون ابليكاسيون لينيير سا فو دير يمكن لي نكالكولي الكير يمكن لي نكالكولي لو رون يمكن لي نحدد ديمونسيون ديال الكير هادشي كله يمكن لي نديرو. داكور سا فو دير اف ايتون ابليكاسيون لينيير. قال لك كذلك لا فونكسيون ها الشكل ديالها عندها 3 فاريابل R3 تيل كو يعني تؤول الى R au carré. Ça veut dire la fonction فيها 3 فاريابل وفيها 2 زيكواسيون يعني جوج المعادلات. هو عطاك هذا معطى مهم. قال لك عاوتاني سوا عندي واحد لا باز ديال او او لا باز ديال فاريابل او وانا هنايا قال لك الاو عندها 3 فاريابل اكس اي زد. اذا بما ان عندها اكس اي زد فلا باز غيكونوا فيها 3 زيكار ايكار 1 ايكار 2 ايكار 3 باسكو عندي 3 فاريابل اكس اي اي زد. يعني كانونيك 1 0 0 ça veut dire 3 فاريابل عندي 0 1 0 وهذه هي 0 0 1. داكور وعندي لا باز ديال اف و اف قال لك غير 2 زيكواسيون. اذا قلنا يعني يكون فيها 2 زيكار ايكار 1 ايكار 2 اللي هي باز كانونيك 1 0 اي 0 1. هذه هي لا باز اف. وقال لك لي باز كانونيك اون دون يعني هو قال لك هادو دي باز كانونيك اون دون. اذا نكتبوا هذا غنمسح. قال لك لي باز كانونيك on donne quoi la fonction ديال écart 1 اذا est égal à quoi. اذا قلنا هي 2 3 ça veut dire هنا غيكونوا عندي غير 2 زيكواسيون. اذا قلنا la fonction ديال écart 2 est égal هي moins 1 et 1. علاش هنا moins 1 et 1 ça veut dire عندي 2 زيكواسيون. و la fonction ديال écart 3 اذا قلنا est égal هي 1,2 1 et 2. علاش هنا
3 écarts ça veut dire عندي 3 variables x, y et z. إذا السؤال هو calculer. هاد المرة أنا بالعاني بغيت نعطي هذا باش نكون خدمت معاكم توت لي كا. يعني هادو هما لي كا اللي كاينين في لابليكاسيون، ما كاينش شي كا أخرى. إذا كالكولي دابا هاد المرة في الأول كنت كنعطيكم أنا لا فونكسيون وكنقول لكم حسب الكير اف، حسب لو رون اكسيتيرا، وبين بين اف ايت اون ابليكاسيون لينيير. هاد المرة هو اللي قالك اف ايت اون ابليكاسيون لينيير، عطاك هو لي باز كانونيك وقال لك انت اللي خلق لي لا فونكسيون، يعني كالكولي لا فونكسيون، عطيني لا فونكسيون ديال اكس اي زد بور تو، ويقدر هنا ملي نقول لك خلق لي لا فونكسيون اكس اي زد من بعد كسؤال ثاني يقول لك كالكولي كير اف، حيت لقيتي لا فونكسيون بهاد لي دوني اللي معطيين، يقول كالكولي الكير اف، يقدر يقول كالكولي لو رون، كالكولي ديمونسيون بين اف اي سورجيكتيف اي في بيجيكتيف اي في انجيكتيف. دونك فكيتعطاو بحال هاد المسائل. فقال لك كالكولي لا فونكسيون بور تو x, y, z appartient R3, ça veut dire 3 variables, est représenté le résultat. يعني داك le résultat ديال الفونكسيون اللي لقيتيها sous forme de tableau. شكتعني sous forme de tableau؟ يعني sous forme matricielle. Sous forme de tableau, ça veut dire sous forme matricielle. Soit كيقول لك داك لا فونكسيون اللي لقيتيها غدا عاوتاني ريبريزونت دير لا ريبريزونطاسيون ديالها sous forme matricielle ولا دير لا ريبريزونطاسيون ديالها sous forme de tableau. بحال دونك فنكالكول لا فونكسيون من بعد غادي نوض داك لا فونكسيون sous forme matricielle ou bien sous forme de tableau. La réponse شنو هي؟ دونك كتبوا ليكزارسيس باش تمشيو معايا. هي اون غادي دائما ملي نقول لك عطيني لا فونكسيون اكس اي زد، هذه هي العلاقه اللي كتنطلق منها. كدير هاد لي زيتاب اللي غنقول لك، كتقول اون عندي اكس، انا عندي 3 فاريابل، يعني هي اكس y et z. Correspond x est égal هي x 0 0 plus 0 y 0 plus 0 0 z. علاش درت هذه؟ حيت قال لك انا عندي باز كانونيك، عاطيك هو لي باز كانونيك اون دون لا فونكسيون او 1 لا فونكسيون او 2 لا فونكسيون او 3. فباش انا نخلق داك لا فونكسيون ديال لي زيكار خاصني ضروري نرد هاد اكس y زد سو فورم باز كانونيك، يعني كنردها هي اكس 0 0 بلس 0 y 0. يعني علاش هنا؟ يعني اكس y زد يعني كنخلي اكس بلاصتها ها هي. اذا y كنطيرها اذا كتولي ما عندهاش قيمه، يعني زيرو قيمتها هي زيرو، وزد كنطيرها عاوتاني هنايا y كنخليها بلاصتها، دونك كنطير اكس وزد، دونك اذا طيرتهم كيوليو هما زيرو، يعني كيكونوا ما كتكونش عندهم قيمه اوكين فالور. هنا زد كنخليها بلاصتها، اذا اكس و y ما عندهاش قيمه سون فالور. دونك كنخرج دابا اكس من بلاصتها تولي 1 0 0 بلس y 0 1 0 بلس زد 0 0 1. اذا شنو هي هذه؟ هما لي زيكار. اذا اكس هي اكس فوا ايكار 1 بلس y فوا ايكار 2 بلس زد فوا ايكار 3. اذا لا فونكسيون اكس دابا ندخل لا فونكسيون، ça veut dire انا بغيت لا فونكسيون نخلقها. اذا قلنا كندير لا فونكسيون اكس او 1 بلس لا فونكسيون y او 2 بلس لا فونكسيون زد او 3. ديجا في واحد لا فورميل قلت لكم لا فونكسيون ديال الفا فوا اكس هي الفا اف اكس، هي اللي غنطبقها هنايا. لا فونكسيون الفا اكس هي الفا فوا لا فونكسيون دو اكس. قلت لكم في واحد العلاقه لا فونكسيون الفا اكس هي الفا فوا لا فونكسيون اكس. اذا هنا كنخرجوا y اي اكس اي زد، كنعتبرها هي الفا لا فونكسيون ايكار 1 او 2 اي او 3، ولي فونكسيون او 1 او 2 او 3 معطيين دوني. داكور، دونك هادشي اللي كنطبق هنايا. اذا كوريسبون la fonction ديال x هي x la fonction e1 plus y la fonction e2 plus z la fonction e3 و les fonctions راهم دوني كنعوض بهم. يعني la fonction x اذا x fois la fonction e1 هي 2 3، يعني x نضربها في واحد الفيكتور de 3
plus y fois يعني la fonction E2 اللي هي moins A plus Z fois le vecteur ولا الماتريس ولا الإحداثيات يعني 1 2 يعني la fonction x هي x ندخلها هي 2x 3x plus moins y plus z 2z. إذا قلنا فشنو هي لا فونكسيون x؟ إذا هنا تولي 2x moins y plus z 2x moins y plus z virgule 3x plus y plus 2z. إذا لاحظوا ها هي لقينا دو زيكواسيون يعني حيت قال لك اف هي ار او كاري غنلقى دو زيكواسيون وعندي 3 فاريابل اللي هي اكس ايغريك و زد. اذا شنو هي لا فونكسيون اكس؟ انا لقيت على شكل اف اكس ايغريك زد ولا فونكسيون اف اكس ايغريك زد هي 2x moins y plus z virgule 3x plus y plus 2z. دونك هذه هي لا فونكسيون اللي غنخدم بها. بامكاني نلقى منها الكير اف، يمكن لي نلقى منها لو رون دو اف، ويمكن لي نبين بها واش اف انجكتيف ولا سيرجكتيف ساشون كو ديك لا فونكسيون ديجا راه ايت اون ابليكاسيون لينيير. يعني الا درت اف ديال 0 ار 3 وعوضت القاها هي 0 ار 2 يعني 0 اف. نعوضوا 2 fois 0 moins 0 plus 0,3 0 plus 0 plus 2 fois 0 il y a 0 0 il y a 0 R2 يعني f راه est une application linéaire vraiment راه هي هذيك. دونك منين لقيت لا فونكسيون بهاد لا فونكسيون انا ردها سو فورم ماتريسيال انا ردها سو فورم ماتريسيال. اذا لقيتها هي 2x moins y plus z et 3x plus y plus 2z هي لا فونكسيون فاسو فورم ماتريسيال. شنو كندير؟ كنجيو كندير اون بوز نضع اون بوز كنديرو اكس ديجا وضعتها هي اكس ايغريك زد اي لا فونكسيون ديال اكس غنوضعها هي ايغريك 1 ايغريك 2. علاش وضعت اكس هي اكس ايغريك زد؟ سا فو دير كو كوا؟ سا فو دير كو عندي 3 فاريابل. علاش وضعت لا فونكسيون اكس هي ايغريك 1 ايغريك 2؟ سا فو دير عندي دو زيكواسيون. لقيت دو زيكواسيون اللي هي 2x moins y plus z et 3x plus y plus 2z. Enfin, on pose x et la fx. Et donc, on peut écrire, on peut écrire quoi? On peut écrire, et donc, on dit y1 est égal, la fonction là, il y a 2x moins y plus z, ou y2 est égal à quoi? 3x plus y plus 2z. Ou encore, sous forme de tableau, ou encore يعني قالت sous forme de tableau يعني sous forme matricielle يعني نقول يعني الماتريس y1 y2 est égal à quoi؟ هي الماتريس 2 3 x مضروبة في الفاكتور 2 و x هنا مضروبة في الفاكتور 3 هنا y مضروبة في الفاكتور moins 1 وهنا y مضروبة في الفاكتور 1 هنا z مضروبة في الفاكتور 1 و z هنا مضروبة في الفاكتور 2 يعني بارابور x y et z. دونك ها هي كتبتها سو فورم ماتريسيال. يعني اذا هذه انا اعتبرها هي غران تيم. اذا هذه هي غران تيم يعني ماتريس ام وهذه انا اعتبرها هي غران اكس. هي هذه غران اكس. اذا هذه هي غران تيم يعني ماتريس فيها يعني دو ليني ها هما دو ليني ها اللين الاول ها اللين الثاني دو لين اي 3 كولون ها هما 3 كولون. اذا دو لين 3 كولون هذه ماتريس وهذه اكس. اذا هنا لا فونكسيون اكس كي لقيتها على اي شكل؟ على شكل ماتريس ام فوا غران اكس. اذا قلنا شنو هي كوريسبون لا فونكسيون اكس سو فورم ماتريسيال هي هذه. اذا شنو هي الاولى لقينا في الماتريس؟ اذا لقينا هي 2 moins a et 1 2 moins a et a 3 1 2 x y et z. D'accord. إذا قلنا correspond la fx est égal. إذا كنديرو يعني الطريقة ديال الماتريس. أنا بالأني بغيت ندير هذه باش تكون هذه هي النهاية ديال الماتريس والبداية ديال الماتريس. أنا بغيت بالعاني ندير هذا ليكزارسيس
باش تكون بدايه الشابيتر 3 اللي هي لي ماتريس، باش هنا يكون عندكم منطلق على الماتريس كي كدير كتكتب على هذا الشكل. اذا هذه يعني باش عرفت هادو لين ها هي جوج سطور فيها، ها السطر الاول ها السطر الثاني، يعني دو لين وشحال فيها من كولون، ها الكولون الاول ها الكولون الثاني ها الكولون الثالث. اذا ها هي بعدا هنا تعلمت نعرف كي ندير نخرج لي لين ونخرج لي كولون. هذه بدايه الشابيتر 3 اللي غنديرها لي ماتريس. اذا قلنا وثاني حاجه تعرفوا كديروا الضربو، داكوغ. اذا قلنا تعرفوا كديروا الضربو. اذا لا فونكسيون يعني الجداء ديال الماتريس، تعرفوا الجداء ديال الماتريس قلنا هي 2 موان 1 2 moins 1 3 1 2 3 1 2 fois x y z. اذا قلنا هنايا ضروري باش ندير الجداء ديال الماتريس خاص يكون هنا اللين 2 هي الكولون 1. اذا هنا قلنا شحال من لين وشحال من الكولون، عندي 2 لين 3 كولون. هنا شحال من لين 3 د لي ليني، يعني x y z. ها هي السطر الاول السطر الثاني السطر الثالث وشحال من الكولون واحد هو هذا، يعني اون سول كولون. داكوغ. دونك فا إلا كان ليني 2 ها هو اللي هو 3 هو كولون 1، هو الكولون واحد. الكولون ديال هذه واحد هي 3 هي 3. إذا متساويين. إلا كان ليني 2 هو كولون 1 فهنايا البرودوي كيكون بوسيبل. اذا هذه راه بالعاني بغيت نديرها باش تكون بدايه الشابيتر 3. فاذا كان البرودوي بوسيبل فيمكن لي ندير الجداء ديال الماتريس اللي غنلقى به لا فونكسيون اف اكس اي زد سو فورم دو تابلو او بيان سو فورم ماتريسيال. الطابلو هو هذا او الماتريس هو هذا. دونك دابا ندير الجداء، غادي ندير الجداء. اذا قلنا فهنا لقيت ليني 2 هو كولون 1. اذا هنا دابا ندير الجداء ديال الماتريس. الجداء كي كيكون كنجي كنقبط هذا الليني الاول وكنضربو في الكولون الاول، يعني هذا هو اللين، يعني 2 فوا اكس بلس موان زا فوا y بلس 1 فوا زد. هكا الماتريس كتضرب، كنقبط اللين الاول ونضربو في الكولون الاول. اذا قلنا اللي هو 2 فوا اكس اذا هو 2 اكس بلس موان زا فوا y هي موان y بلس 1 فوا زد هي بلس زد فيرغول. عاوتاني كنقبط يعني الليني الثاني ونضربو في الكولون الاول. الليني هو 3 فوا اكس بلس 1 في y هي y بلس 2 فوا z هي 2z. داكوغ. وهذه هي لا فونكسيون x اللي هي لا فونكسيون x y z، وانا لقيتها سو فورم ماتريسيال يعني سو فورم دو تابلو. انا بالعاني بغيت ندير هذا ليكزارسيس اول حاجه باش تعرفوا يعني ديروا تعكسوا، يعني ماشي ديما تعتمدوا على ان البروف يعطيكم لا فونكسيون. يقدر بعض المرات لو بروف ما يعطيكمش لا فونكسيون، يعني يعطيكم غير دي دوني دو باز ويقول لكم من هذوك لي دوني خلق لي انت بواحد الفونكسيون. منين كتلقى انت الفونكسيون بها تقدر تخدم الكيرنيل دو اف وتخدم لي زوتر كيسيون اللي كيجيو من بعد. داكور. ويقدر ديك لا فونكسيون يقول لك بان لا فامي الا لقيتي الفيكتور في الكير ولا الفيكتور في لورون راه ايت اون فامي ليبر، يعني وهذه راه ديجا درناها في لورون. دونك فكتخدم بهاد لا فونكسيون اللي درتي. قال لك سو فورم ماتريسيال كتكون على هذا الشكل. غير انا بالعاني بغيت نديرها هاد السؤال ديال سو فورم ماتريسيال باش تكون هاد النهايه ديال ليكزارسيس دابليكاسيون ديال شابيتر 2 هي بدايه للشابيتر 3 اللي هي لي ماتريس، باش تكون عندكم واحد الدرايه بسيطه في الجداء كديروا جداء ديال الماتريس. وهنا غنخدم معكم لي ماتريس كاملين يعني ولا دياغوناليزاسيون ديال الشابيتر 4. فجيسبر كو تكونوا فهمتوا. الا فهمتوا ديروا جيم كومونتير وبعدا نكون ساليت الشابيتر 2. دونك الحصه الجايه ان شاء الله غنحاول ندير لكم الشابيتر 3 لي ماتريس، غنبقى نخدم لكم شويه بشويه ومنين نسالي الشابيتر 3 غنبدا الشابيتر الاخيره اللي هي لا دياغوناليزاسيون، ونقدر من بعد ندير لكم واحد الكوريكسيون ديال شي اكزامان باش تزيدوا تفهموا. فإلا فهمتوا ديروا جيم كومونتير بارطاجيو. شكرا.